أعزائنا المتابعين، أهلا ومرحبا بكم في هذه الجولة السريعة والتي سنتكلم فيها عن الزلازل. معكم أنا سامر يونس ولبنى أحمد. يعرف الزلزال بأنه عبارة عن حدوث اهتزاز مفاجئ للأرض، وذلك بسبب مرور موجات زلزالية عبر الصفائح الصخرية الموجودة تحت سطح الأرض عند تحركها، حيث ينتج عن هذه الحركة كمية كبيرة من الطاقة تتسبب بإنتاج تلك الموجات المدمرة. ويرى خبراء الجيولوجيا بأنه لا يوجد مكان على سطح الأرض غير معرض لخطر حدوث الزلازل، ولكن هذه الأخطار تتفاوت بشدتها، إذ تحدث الآلاف من الزلازل كل يوم، ولكن بعضاً منها يكون تأثيره بسيطاً جداً، في حين قد يكون بعضها الآخر مدمراً وذو قوة هائلة قد تؤدي إلى مقتل الأشخاص وتدمير الممتلكات والبنى التحتية. وتشير الإحصائيات إلى أن الزلازل أدت إلى مصرع ما يزيد عن 1,000,000 شخص في القرن العشرين لوحده. وقد ذكرت الزلازل في القرآن الكريم في سورة الزلزلة. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يحدث الزلزال نتيجة لتحرك ما يعرف بالصفائح التكتونية المكونة للقشرة الأرضية، وينتج عن هذه الحركة كمية من الطاقة المفاجئة التي ينشأ عنها حدوث موجات زلزالية تتسبب باهتزاز سطح الكرة الأرضية. فعند اصطدام لوحين من الصفائح التكتونية ببعضهما البعض، فإن نوعاً من التصادم والدفع المعاكس يحدث فيما بينهما، فيما تبقى الصفائح نفسها ثابتة بدون حركة. ونتيجة للضغط المتولد من هذا الدفع، فإن جزءاً من الصخور المكونة لهذه الصفائح يبدأ بالانهيار لينتج عنه ما يعرف بالزلزال، ويعرف ذلك الجزء الموجود تحت الأرض والذي حدث عنده انهيار الصخور بمركز الزلزال، فيما يطلق على المنطقة المقابلة لها فوق سطح الأرض ببؤرة الزلزال. تعتبر الموجات الزلزالية موجات تقوم بنقل الطاقة من مكان إلى آخر، شأنها في ذلك شأن جميع أنواع الموجات الأخرى، وتتفاوت الموجات الزلزالية في أنواعها وخصائصها، فمنها الموجات الأولية أو الموجات الطولية وتكون سريعة الانتقال، والموجات الثانوية أو المستعرضة وهذا النوع بطيء الحركة، وأيضاً موجات لوب وموجات رايلي. يتم قياس الاهتزازات الناتجة عن الزلازل من خلال ما يعرف بمرسمة الزلازل أو السيزموغراف، حيث يسجل هذا الجهاز رسماً بيانياً ناتجاً عن الاهتزازات التي تتسبب بها الموجات الزلزالية المتنقلة عبر الأرض. ويوجد العديد من المقاييس التي يمكن من خلالها قياس قوة الزلازل، كمقياس ريختر، والذي يعتمد نظاماً رقمياً قائماً على الأساس اللوغاريتمي. ويعمل مقياس ريختر على مبدأ قياس سعة الأمواج الزلزالية التي تنتج عن حركة الأرض، بالإضافة إلى استخدام المعلومات التي يعطيها جهاز السيزموغراف. ومقياس درجة العزم: يعتمد مقياس درجة العزم على قياس قوة الزلزال من حيث كمية الطاقة التي صدرت منه، وكما هو الحال في مقياس ريختر، فإن مقياس درجة العزم يستند على نظام رقمي لوغاريتمي أيضاً. وثالثاً، مقياس ميركالي. يتم استخدام مقياس ميركالي لدراسة شدة ما تحدثه الزلازل من التأثيرات التي قد تحدث مستقبلاً، وبالاعتماد على العديد من الأمور المختلفة كالطبيعة الجيولوجية للمناطق وطريقة تصميم المباني الموجودة فيها والزلازل السابقة التي حدثت في المنطقة ومقدار الأضرار التي تسببت بها. حيث يتسبب الزلزال بأضرار جسيمة وبالغة
إذا كانت شدته على المقياس محصورة بين 7 إلى 7.9 درجات، ويحدث حوالي 20 زلزال كل عام تكون قوتها واقعة ضمن هذا النطاق من الدرجات. وهناك أيضاً زلازل تكون قوتها أكثر من 8 درجات، ويحدث هذا النوع من الزلازل مرة واحدة في العقد أو نصف العقد من الزمان، حيث يتسبب حدوثه بدمار شامل لكل المناطق القريبة من مركزه. يوجد العديد من المخاطر التي قد يتسبب بها حدوث الزلازل، وتختلف شدة تأثير الهزات الأرضية تبعاً لمدتها، حيث أنه وفي الهزات الأرضية التي تستمر لفترة طويلة نسبياً تتعرض المباني والمنشآت للدمار والخراب، فضلاً عن إيقاف مظاهر الحياة العامة من التنقل وغيرها. وذلك كما حدث في زلزال ألاسكا الذي وقع في العام 1946، حيث استمرت الهزات الأرضية الناتجة عن ذلك الزلزال إلى فترة 7 دقائق متواصلة. وتؤدي الزلازل إلى إحداث كسر وصدوع وشقوق على سطح الأرض، وهذا ما يسمى بالشقوق الأرضية أو التمزقات الأرضية. ويعتبر حدوث التمزق الأرضي بشكل ظاهر وكبير أمراً نادراً، إلا أن حدوثه يؤدي إلى العديد من الأضرار بالبنية التحتية للمناطق التي يحدث بها. ويؤدي حدوث الزلازل في قيعان البحار والمحيطات إلى حدوث ما يعرف بأمواج تسونامي، والتي تنشأ بفعل سلسلة من الموجات المائية التي تنتج عند حدوث الزلزال. وتعتبر الأمواج التسونامية خطراً محدقاً على العالم أجمع، وبالأخص تلك المناطق التي تقع حول حوض المحيط الهادئ، حيث أن تلك الأمواج تستطيع التنقل بسرعات كبيرة جداً تصل إلى ما يزيد عن 700 كيلومتر في الساعة الواحدة، لتصل إلى مسافات بعيدة خلال وقت قصير. وعند وصولها إلى المناطق الساحلية فإن ارتفاعها قد يصل إلى ما يزيد عن 27 متراً. تعتبر المناطق الواقعة على طول ما يعرف بخط الصدع أو الفالق أكثر المناطق المعرضة لخطر وقوع الزلازل فيها، فهذه المناطق تقع على حدود ما يعرف بالصفائح التكتونية الموجودة في الأرض، حيث يؤدي تحرك تلك الصفائح باتجاه بعضها البعض أو بعيداً عن بعضها البعض إلى حدوث الزلازل. لذا فإن نسبة 90% من الزلازل الكبيرة تقع في تلك المناطق تحديداً. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم واستفدتم في رحلتكم معنا. كنت معكم أنا لبنى أحمد وسامر يونس. إن أعجبكم المحتوى نرجو الاشتراك وتفعيل زر الجرس ودعم القناة. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.